مستغانم. نادية بنت معروفة بال calme والحياة، كي طلعت لها liste نتاع الباك ما نجحتش. من ذاك النهار تبدل كلش، الناس يحسبوها سافرت، بصح la vérité في chambre. خواتاتها حاولوا بزاف معاها، كان يقارع نهار ورا نهار، قلها نادية حرام عليك راني خوك ونعاونك، بصح هي ما تجاوبش. كانت تقول ما نقدرش نواجههم خلوني هنا. كانوا يجيبوا لها الماكلة يوم ورا يوم، عام ورا عام. الوقت مشى وهي في نفس البلاصة، chambre ولات عامرة زبل، عايشة في ظلمة. خوها عياه هو يسيء الى ان c'est bon فقدوا فيها الامل. وحدين من الجيران شكاو على انه هذيك الدار راهي تفوح منها ريحة بزاف. قررت تتدخل الدولة، من دخلوا لقاوها في حالة، جات les pompiers هزوها وعاونوها، والان هي قيد. عمرها يكون واحد 50 هكاك. قررت البلدية تنظف الدار. الباك خوتي ماشي كلشي، ماشي هي الحاجة اللي تحدد المستقبل تاعك. فشل ما يتقتلش، بصح الخوف من الناس هو اللي راح يدمرك. وربي يشفيها وادعوا لها، وبالك ما تزيدش تشوفني.